هكاك داخل برملك. وانت هكاك تصبح عليا؟ تقول لي يا اخي راقده تحلم بالرمل. سمعتوا من الحفلة نتاع سقيك. علاش يلا يا اخي ربي خلق لك وذنين نتاع ثعلوبه باش تسمع الحثله على بعد كيلومتر، وزيت شللت سقيه قبل ما نجي، واللي ما عنده دبوزه فارغة كذاب. عندك الحق، ماكش انت اللي تمسح في الدار كل يوم وتخرج في الرمل كيلوات. اولا ماكش قاعدة تمسح في قصر الدهشة باش جهدك يتهد. ثانيا رانا نسكنوا على شط البحر، وكيلوات الرمل اللي تحكي عليهم مش بشرطه داخلين بالسرقة بين صوابع سقيه. وثالثا ما ريتك زعيم ولا فر ور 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 ور. امان انا ور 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 وزيادة. بالله قداش تكلف لك؟ اللي هو الشبوك اللي شريته من الصباح.